ال future ديال الخليج، ال e-commerce في الخليج غادي يكون 100 دولار ولا نقولوا حنايا 50 دولار من COD drop، غير نسى. لحقاش دابا كاين اللي تيسمع تقول انا نمشي نبدا من الليل، لا، ما عمرك ما غادي تمشى. واش ال e-commerce مات في الخليج؟ هذا هو السؤال اللي غادي نجاوب عليه في هذا الفيديو. وسيمو لايف فاش نزل في واحد ال live اللي دارو 13 شهر 4 في هذا الشهر هذا، ماشي بزاف باش دار هذا ال live، وعطى فيه واحد الخلاصة وواحد النصائح اللي مزيانين غادي نستافدوا منهم. اللي كيقول في هذا ال live هذا هو انك تربح من الاول، غير نسى شي حاجة سميتها دير مثلا واحد 500 دولار ولا 100 دولار في النهار وانت يلا داخل تعلم وبغي دير 100 دولار ولا نقولوا حنايا 50 دولار من COD drop، غير نسى. كاع هاد les products اللي كاينين هنايا اغلبية ديالهم عندهم في la date ديالهم باش دخلوا الخليج غالبا اكثر من عام. يعني باش دير الفلوس من الاول ديالك غير نسى، يعني ما غاديش دير الفلوس. هذه هي الخلاصه. هو كيقول لك بان الا خدمتي بهاد les products اللي كاينين في COD drop عندهم في la date ديالهم اكثر من عام، غادي تتعلم بهم، تقدر تجي رابح شويه، تقدر تجي خاسر شويه، mais راه ما غاديش دير العاقه ديال بصح بهاد les products اللي كاينين هنايا، لانهم كما قلت لك عندهم اكثر من عام في الخليج، وكاين اللي كيوصل ل4 سنين، 5 سنين. نرجعوا للمهم، المهم هو ال live. كما قلت لك سيمو لايف كيقول لك في الاول خصك تبدا تتعلم. عطى واحد المثال ديال ما يمكنش تبدا تجري من الاول وانت مازال ما دزتيش من انك تحبو. يعني اول مرحلة كدوز منها هي انك كتحبو، مورا شوية كتبدا تزعم، كتوقف وكطيح وكتوقف وكطيح، عاد من بعد كتعلم تمشي مزيان، وعاد من بعد كدوز للجري ملي كتقوي العضلات ديالك، les muscles كيوليو فهمتي مجهدين وقادرين يجريو. والنصيحة المهمة اللي كنعطى هو انه ال future ديال الخليج، ال e-commerce في الخليج غادي يكون بهذه الطريقة هذه ديال غادي تجيب produit، غادي تمشي غادي تدخل ل 1688، الموقع اللي قال هو، وغادي تشوف شي product تما اللي ما كاينين اصلا بزاف ديال les products اللي ما عمرهم تيستاو، وتحاول تيستي شي واحد ويقدر يخدم لك مزيان، ال cost ديالو مزيان، غادي تيستيه، جاب ال cost مزيان، غادي تيستي ال confirmation قبل ما تجيب ال product. موراها غادي تجيب ال product وغادي تشوف واحد الفرق عاوتاني اللي ما قلتوش قبل، هو ال delivery وال confirmation. كاع هادو اللي كاينين في ال COD drop فيهم واحد الديليفري اللي طايحه، بالاخص في السعوديه. كاع les products اللي كاينين هنا في السعوديه، تقريبا نقولوا واحد 90% ديال les products اللي كاينين في ال COD drop اللي كاينين في السعودية كتلقى فيهم ال delivery ال maximum 30%. 30% راه كتجي ديليفري مزيانه. so يعني باش تجيب ديليفري مزيانه خاصك تجيب product ديالك. وهو كيقول بان ال product راه ما بقاش كيما شحال هذيك كنتي غتجيب ال product وغادي تبقى خدام به واحد العام او لا ممكن اكثر. دابا غادي تجيب product غادي يخدم لك مزيان، مورا شهرين خصك تبدل ال product لان غادي يطيحوا عليه المنافسين ديالك وغادي يخدموا به حتى هما وغادي يجيبوه ويقدروا يطيحوا عليك الثمن، الديليفري غطيح، confirmation غطيح، وتا ديالك غادي يطيح. فعليها هو في هذا ال live هذا كيقول لك جيب ال product، خدم به شهرين، خدم لك مزيان، خدم به شهرين، شهرين ونص، صافي قلب على واحد اخر وهي غاده. ولكن اهم حاجة هي انك باش دير بزاف ديال الفلوس من COD drop، les products اللي كاينين في ال market ديال الخليج عندهم اكثر من عام، غير نسى انك دير بهم فلوس. الا كنتي يلاه بادي من الاحسن تبدا ك COD drop او لا affiliate غير باش تتعلم، ماشي باش دير العاقه. هذه هي اهم نصيحة عطا في هذا ال live، وال live هو هذا، اللي بغى يمشي يتفرج فيه راه حطو خونا هذا سيمو كرياتيف. وغادي ناخذ ولكن ناخذ clips من live. دابا الاولى خدام هو انت شوف produit، ولكن هادشي ما تعلم، هادي ركز عليها مزيان، ما تحاولش تمشى قبل ما تحبو، هادي مهمه. لحقاش دابا كاين اللي تسمع تقول انا نمشي نبدا من الليل، لا، ما عمرك ما غادي تمشى قبل ما تجي تحبو. هادي خاصك تحبو، تحبو هي خاصك تمشي تشوف الناس كيفاش خدامين، دير copier coller، تعلم، تفهم. voilà، هذه هي النصيحة اللي كنت قلت لك ديال ما تحاولش تجري وانت مازال ما جتيش من المرحلة ديال انك تحبو. ال live صراحة فيه بزاف ديال النويطات اللي قالوا يقدروا ينفعوك، هما غادي ينفعوك، لان كما كنقولوا ال GOAT ديال ال e-commerce في الخليج وفي المغرب، فراه غادي ينفعك. فدخل تفرج في هذا ال live هذا، وما تنساش واحد الحاجة اخرى اللي هي انك تدخل دير لي subscribe في هاد ثلاثة القنوات هادو، واخا ما تفرجش فيهم ماشي مشكل، دخل دير اشتراك وصافي، دير اشتراك واخا ما تفرجش في les vidéos. so هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، يا دير like، subscribe، وتهلا.